السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كثير من الناس من يقولون أننا نرى في المنام أن عندنا ليمونا أصفرا، أو أننا نقوم بقطف الليمون الأصفر أو ليمون أخضر، وبعضهم يقول أنني أرى أن عندي ليمونا أصفرا كثيرا. وهذه الرؤية يسأل عنها كثير من الناس، وإن شاء الله سنجيب عليها في هذا الفيديو، فتابعونا للنهاية. وإن شاء الله عند سماعك إلى هذا الفيديو إلى النهاية سوف تعلم تفسير رؤيتك بنفسك بإذن الله تعالى. أولا، الليمون في المنام، الليمون الأصفر يختلف عن الليمون الأخضر في المنام، ولكن في بعض الأحيان ربما يدل رؤية الليمون في المنام، كما قال بعض المعبرين، ربما يدل رؤية الليمون في المنام على المال الذي سيأتي للإنسان. ربما يدل على المال الذي يأتي للإنسان. فمثلا إذا رأى إنسان أن عنده ليمونا أصفرا وهذا الليمون لا يأكل منه ولكن يقوم بتخزين هذا الليمون، فربما تدل هذه الرؤيا على مال سيأتي لذلك الإنسان، أو أن الله عز وجل سوف يفتح عليه بالمال بإذنه سبحانه وتعالى. وبعضهم قال، وهذا أكثر المعبرين مال إلى هذا الرأي، أنه قال ربما يدل رؤية الليمون الأصفر في المنام يدل على بعض الهموم التي ستدخل على الإنسان، وربما تدل على اللوم الذي سوف يأتي بسبب المشاكل، لأن من القواعد التي يعرفها المعبرون أو التي يفسرون بها الأحلام التفسير بالألفاظ. فالليمون أخذت منه كلمة اللوم، لذلك يقولون أن الليمون ربما يدل على اللوم، وربما يدل على بعض المشاكل التي يمر بها الإنسان. ولكن بعض الناس يقول: من أين لي أن أعرف هل هو لوم أم هو مال؟ أقول لك: أنت أدرى بنفسك. فإذا كنت تمر بمشاكل أو أنت في وسط مشاكل، فربما تدل على بعض اللوم أو المشاكل التي تأتي إليك من هذه المشاكل. وربما تدل على مال، إن كنت داخل على أمر معين ربما يدل على مال سيأتي إليك من هذا الأمر. فأنت أدرى بتفسير رؤيتك بنفسك، وأنت الذي تحكم على هذه الرؤية. وبعض المعبرين قال أن تفسير رؤية الليمون الأخضر في المنام يدل على خير بإذن الله إن شاء الله. وعموما إن شاء الله نحن نميل إلى الخير، لأن الليمون من قسم الفواكه، فربما يدل على خير سيدخل على الإنسان بإذنه سبحانه وتعالى. فأبشر وأحسن الظن بالله عز وجل. فالله عز وجل قال في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي، فإن ظن خيرا فله وإن ظن شرا فله، فأحسن الظن بالله وسوف يؤتيك الله عز وجل الخير بإذنه سبحانه وتعالى. وبعض الناس يسألون عن تفسير رؤية شجرة الليمون، فبعض المعبرين قال أنه ربما يدل على الشخص الذي يأتي منه الخير، أو على امرأة يأتي منها الخير والمنفعة لهذا الإنسان. فهذا تفسير رؤية الليمون في المنام الأصفر والأخضر وشجرة الليمون. وإن شاء الله سنحاول أن نضع لكم رابط مقالة في وصف الفيديو أو في أول تعليق فيها أكثر مما قلنا، فاقرأها إن أردت المزيد. أحبكم في الله. كان معكم محمد رفاعي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh